السلام عليكم، مساكم الله بالخير يا اهلا ومرحبا. اللي داير في ال social media للاسف، يعني ما ادري شلون، يعني هذول ما يقولون ان هذا خطا، ان نجرح مشاعر، ان نتكلم عن في غيبه ما ندري عن هذا الشخص. لا، لعلمكم انا متزوج من 6 سنوات، مو من اليوم، وعندي ولد عمره الحين 4 سنوات وتقريبا و4 شهور. هذا كل يدري عنه، اهل الكويت كلهم والفنانين كلهم، حتى اهلي يدرون. فهذا لكم الحين انا ارسله، بعدين ابي رد اعتبار يعني لي زوجتي زهرة وصل. والكلام الفاضي اللي قايلينه انه ساحرة ومسويه قربان والامور هذه اللي اي مسلم ما يؤمن فيها اصلا. اذا بتعرفون ان انا اللي اضحي هناك. وذبيحة بيتنا. إيه. هذا ذبيحة البيت، ذبيحة الولد، العقيقة، كل شيء سويناه هناك. يعني الواحد لما يذبح يذبح قربان. أنا ريال مصلي مسمي. الكلام الفاضي هذا اللي يدور يعني غلط. إذا أنتم تستغلون هذا الجهاز وتستغلون ال social media الامر هذا، صدقوني الله سبحانه وتعالى بيحاسبكم. وانا نشرت وحاسبكم. هالصور باذنك ولا من غير اذنك؟ لا، مسحتيهم باذني انا وصورتيهم باذني انا. ارجوكم كل الرجاء، اذا تقبلون هذا على اخرين اذا انتم تقبلونه على اهلكم، وانا ما قبل على اهلكم. بارك الله فيكم، مشكورين. واتمنى تكون وصلت الرساله، لانه اي حد يبي يفرق بيني وبين ابو طلال الا الله سبحانه والموت، لاني احبه واحب التراب اللي يمشي عليه. ومشكورين على كل شيء.